السلام عليكم احبابي في الله، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه فيصل انفو، معكم اخوكم فيصل عندري. مرحبا بكم في المقطع الثاني ديال الفيديو، الحصه الثالثه ديال فورماسيون ميس بروجيكت. كما قلت لكم يعني نحاولوا نديروا جوج ديال لي فيديو في الحصه باش ما يكونوش طوال بزاف. دونك هنا كما شفتوا طبقنا البروجي ديالنا، وهنا جينا سميناه، يعني سمينا البروجي ديالنا الغوت. درت ليه دوبل كليك هنا وسميت غوت، سي كلير. دونك هنا البروجي ديالي ممكن ما غاديش يبدا في هذا النهار بالضبط، ممكن يبدا في في السيمانه الجايه، ممكن يبدا في الشهر الجاي، ممكن العام الجاي. دونك كيفاش غادي نموديفي هاد لا دات دو ديبي دو بروجي ديالي؟ دونك نورمالمون كاين حنا في لاطاش غادي نجي نكليك على غيبون بروجي، لاحظوا معايا غيبون بروجي، وندير نكليك على ديبلاسي، نعاود بروجي غيبون بروجي ديبلاسي لو بروجي. هنا نوفيل دات دو ديبي دو بروجي. دونك غادي نختار، انا مثلا غادي نختار الشهر الجاي باغ اكزومبل، ولا الشهر يعني الشهر اللي من بعد منه. هنا فوالا غنبدا مثلا لو 3 في الشهر، ولا مثلا نمشيو حتى سبتمبر، نبدا في لو 1 في سبتمبر، سي كلير. دونك 1 le 1 9 voilà. Donc au projet ديالي اوتوماتيكمون تبدل، يعني le 1 jusqu'à le 24 9. مي الا لاحظتوا هنا لي طاش ديالي كاملين غادي يبداو في نفس النهار، ما يمكنش هاد كامل هاد لي طاش، هاد الخدمه غادي نديروها في نفس النهار، يعني شي حاجه ماشي منطقيه. دونك كيفاش غادي نبلانيفي، يعني كيفاش غادي نعاود نخطط؟ من بعد درنا لي ديوغي ديالنا، درنا لي بلانيفيكاسيون اوتوماتيك، من بعد غيرنا لا دات ديال البروجي ديالي امتى غادي يبدا. ممكن يبدا حتى العام الجاي، ممكن هذا البروجي كما قلت لكم. عندنا هنا لي بريديسيسيون، يعني المرحله من بعد، يعني كيفاش هاد المرحله شكون اللي غادي يتبع، يعني شكون اللي غادي يكون قبل منها، شكون اول مرحله، شكون اللي غادي يتبعها، اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذا راه نورمالمون كيتسمى دياغرام دو غونت، هذا هو اللي كيرسم حنا حاليا هنا في هذا الكالوندري، راه بدا كيرسمو. مي كيما لاحظتوا كاملين هنا لاطاش كبيره، يعني البروجي ديالنا كامل، وهنا ليطاب الاولى وليطاب الثانيه. دونك الا لاحظتوا من بعد غادي يتغيروا هنا، لاحظوا هنا. Donc, la préparation lancement des travaux, c'est clair. Pardon, voilà, voilà, des travaux. غادي تبدا اول مرحله، اول طاش او اول مهمه، من بعد غادي تتبعها لاغريمون دي ماتيريو. دونك كيفاش غادي نجي؟ غادي نشوف النيميرو ديال هاد لاطاش اللي هي جوج، دونك غادي تتبع اوتوماتيكمون هاد لاغريمون دي ماتيريو. من بعد لا نبداو لي طرافو ديالنا غادي تتبعها. دونك غادي نجي هنا نطابي نيميرو 2، سي كلير. فوالا، اون فوا غادي تسالي هاد لاطاش غادي تتبع هاد لاطاش، سي كلير. هذا كنضرب صفات عامه. اون فوا غادي تسالي لا بريباراسيون لونسمون دي طرافو غادي تتبع لاغريمون دي ماتيريو، سي كلير. من بعد الا عندنا لي زاغريمون دي ماتيريو غادي تتبع الفابريكاسيون دي ماتيريو. دونك غادي نشوف اون فاز هادي، وغادي نجي نطابي هنا نيميرو 3، يعني نشوف النيميرو لي اون فاز ديال هاد لاطاش ونطابي هنا نيميرو 3، سي كلير واضح. غادي نجيو هنا للتيراسمون، من بعد ما درنا لاغريمون دي ماتيريو والفابريكاسيون دي ماتيريو غادي تجي عندنا المرحله الثانيه غادي يكون فيها التيراسمون، سي كلير. دونك التيراسمون غادي نشوفو من بعد حتى نساليو هنا، غادي تكون عندنا نيميرو 4، يعني المرحله اللي قبل منها، سي كلير. وممكن تكون المرحله يعني اللي بعد منها حتى تسالي هادي تكون نيميرو، يعني اللي قبل منها نيميرو 6، سي كلير. فوالا، الا لاحظتوا هنا باش نديزو شي شويه هنا، فوالا لاحظتوا هنا هادي تبع هادي تبع هادي، يعني كل وحده يعني كل مرحله، ولكن ماشي بالضبط. يعني كل المراحل راه كيتسناو حتى يسالوا المراحل الاخرين، يعني ماشي ضروري، يعني ماشي ضروري حتى نسالي هاد المرحله عاد غادي نبدا. كاينين المراحل غادي يبداو باغاليلمون، يعني غادي يبداو في نفس الوقت، غادي يبداو في نفس يعني نفس لا. دونك كيفاش غادي نجي نسوبريمي هادو باش تلاحظوا معايا. عندي ان اوتر اوتي، يعني كيفاش غادي نجبد، يعني سميتو عندي الحق سواء ندير كليك دغوا ونمشي هنا ندير كليك دغوا على لاطاش ونمشي لانفورماسيون،
هذه الطريقه الاولى باش تعطي لي هاد لي زانفورماسيون دو لا تاش اللي كتكون فيها جينيرال بريديسيسور ريسورس افونسي رومارك شون بيرسوناليزي اللي هي نورمالمون عندنا هنا البريديسيسور، او ديريكتومون بلا ما ندير كليك دروا كندير دوبل كليك على لا تاش ديالي كتخرج ديريكتومون كتعطي لي البريديسيسور وكتعطي لي هنا السميه ديال لا تاش هي هذه وكتعطي لا ديوري ديالها اللي هي هذه 5 جور. فوالا سي كلير. وهنا نوم د لا تاش يعني البريديسيسور شكون غادي تكون قبل منها، يعني شكون غادي تسبقها. نورمالمون غادي تسبقها لونسمون. فوالا باردون غيكون عندنا بريباراسيون اي لونسمون دي طرافو. اون فوا سميتو راه هي كتعطيها ليا. لاحظوا معايا هنا ماشي بالضبط كاينين مراحل غادي نشوفوهم من بعد باش كاع ما نتلفوش في هادي. نديرو اوكي. فوالا ها هي هنا نزومي نديرو زوم شي شويه. هنا نجيو فابريكاسيون دي ماتيريو غنديرو دوبل كليك وغادي نجيو لهنا البريديسيسور وغادي نشوفو لاغريمون هي اللي غادي تسبقها لاغريمون دي ماتيريو. دونك هنا لاحظوا معايا هنا فا ادوبي يعني نهايه حتى يعني اون فوا غادي تسالي هذه غادي تبدا هي. راه كاينين بزاف ديال لي تيب هنا حتى من بعد ان شاء الله غادي نشوفوهم. ممكن نشوفوا فيهم وحده اخرى نزيد واحد الثانيه في هاد لا فيديو. دونك هنا ولكن راه ماشي بالضبط ممكن نسالي اليوم هاد لاطاش الغد بالضبط يعني نبدا. لا ممكن يكون واحد الغطاء، ممكن واحد الغطاء بالنهار يومين سيمانه شهر على حسب كل بروجي. دونك ممكن حنا نديرو هنا الغطاء بواحد 2 جور باغ اكزومبل. كيفاش غنجي لهنا لاحظوا معايا هنا كليكي هنا ونزيد واحد 2 جور وندير اوكي. دونك ما غاديش يعني هو نورمالمون لاحظوا هنا الفان ديال هادي لو 9 ما غاديش نبدا حتى لو 11 راه لوجيك هي هذيك منطقيه 9. دونك غنجلسو لو 9 يعني تبقى هي تسالي لو 9 لو 10 حتى لو 11 عاد غادي تبدا هاد لاطاش اللي هي فابريكاسيون دي ماتيريال. سي كلير. غادي نجيو لهنا اتونسيون هادو راه سي سون دي تيتر ما تكليكوش هنا فاش ديروا لا سميتو هنا غادي نديرو لاطاش اللي قبل منها هي شنو هي فابريكاسيون دي ماتيريال. من بعد ندير فابريكاسيون دي ماتيريال ها هي. ممكن يكون واحد الروتار بالنهار ولا سيمانه ولا على حسب ولا ممكن يكونوا يعني في الغد لي. هنا كونستركسيون دي زوفراج. كونستركسيون دي زوفراج ممكن يكون عندنا واحد ليكيب هي كدير تيراسمون واحد ليكيب غيكون دي كونستركسيون دي زوفراج. دونك لاطاش اللي قبل منها هي 6. دونك غنكليكي هنا وغادي نمشي ندير تيراسمون وغادي ندير فان ادوبي ماشي فان ادوبي غادي يبداو في باغالي في نفس الوقت في نفس النهار. دونك هي دوبي ادوبي في نفس الوقت. الا لاحظتوا هنا غيبداو في نفس النهار. سي كلير. دونك راه كنتمنى راه واضح شي حاجه اللي ساهله ماشي شي حاجه سميتو غير فقط تحاول يعني تتبعوا يعني شنو كاين في الشرح. سي كلير. دونك هذا غير فقط مثال بسيط يعني لي ديوغي راه قلنا لكم راه يعني غير اكزومبل يعني استيمي يعني ماشي بالضبط حقيقيه هاد لي ديوغي. سي كلير. كيما شفنا يعني دابا حسب لينا الا شفتو هنا توتال ديال لا ديوغي ديالنا ديال البروجي ديالنا تبقى 37 يوم. كيفاش اللي هي من 20 يوم زائد 17 يوم هي 37 يوم. يعني البروجي ديالنا غادي يبدا لو 1 9 اللي هو هاد لا دات وغادي يسالي لو 14 هادي زائد هادي. سي كلير. هو يكون هنا البروجي ديالي كامل. ممكن نشونجي لو ستيل ديال الكتابه ديالي هنا ونرجع لاطاش. ممكن هادو يكونوا غرام مثلا ولا نكون بشي كولور مختلف. هذا كيبقى الاختيار ديالكم ولا مثلا هكا. هذا كيبقى غير اختيار غير اكزومبل. مثلا هذا بغيت ندير هكا مثلا هذا بان واحد الكولور مختلف اكسيتيرا اكسيتيرا. يعني عندكم اي حاجه راه عندكم هنا متوفره في ام اس بروجيكت. دونك كنترول بلس زد كنترول بلس زد كنترول بلس زد كنترول بلس زد باش ندير انولي باش نانولي. او اتونسيون انجستري سي كنترول بلس اس. ردوا معايا البال في لي بروجي ديالكم في لي فيشي اي خدمه سواء في ام اس بروجيكت في وورد في الاكسل في اي بروغرام ديما صبعك دير انجستري. الله يحفظ الا وقع شي حاجه ولا شي حاجه بعدا لي انجسترمون ديالك تكون يعني كاينه يعني محتفظه في الحاسوب ديالك. دونك كنترول بلس اس. دونك هذا واحد الحاجه هنا سميتو. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله يعني الى عندي مثلا هاد المرحله انا ساليتها. سي كلير. مثلا بريباراسيون لونسمون سميتو راه ساليتها صافي يعني راه يعني كملات كما كنقولوا. دونك هي يعني انجاز يعني غنجي لهنا الاشيفي. الى لاحظتوا هنا عندنا 100% 75 50 25 0.
مزيان. دونك انا هاد المرحله الثالثه غادي نسيليكسيونيها وغادي ندير 100% يعني منجزه 100%. الا لاحظتوا هنا راه دار واحد لابار، دونك غادي نحيدها. دونك كونترول بلس زد. لاحظوا هنا غنجي هنا، شوف واش تبان مزيان. لاحظوا هنا غادي نسيليكسيونيها وندير اشوفي 100%. فوالا داز لي لابار، يعني راه هاد المرحله هاد لاطاش راه تسالت. ممكن هادي كذلك حتى هي تسالات، غنجي هكا. ممكن هادي يلا سالا فيها واحد 50% تقريبا او 75. دونك ماشي بالضبط تكون عندي، ماشي هما فرضوا عليك بالضبط هذا الشيء. ممكن دير البورسونتاج باش سالات لاطاج. دونك غادي ندير دوبل كليك وندير هنا. دونك هنا في جينيرال عندي اشوفي هنا البورسونتاج انا اللي بغيت نحطو كيما بغيت. فوالا 25 30 35. دونك هنا واحد 60% باغ اكزومبل، يعني راه يلاه سالا فيها غير 60%. سي كلير. هذا هو سميتو. دونك اكسيتيرا. علاش؟ باش نشوف واحد الدياغرام سويفي ديالو، نشوف واش غادي يبان. نشوف واحد السويفي ديال الدياغرام دو غونت. ديزومي فوالا. كنجي كنكليكي عليه هنا، غنوريكم كيفاش يعني وريت هذا. هنا كنكليك على هذا لو بوطون. نورمالمون كنا في الدياغرام دو غونت، غادي نجي كليكي على هذا البوطون، غندير سويفي يعني فين وصلت الخدمه. يعني هادو راه سالاو 100%، هذا يلاه سالا فيه 60%، هادو راه مازال. سي كلير. مثلا نجي هنا ندير فيه واحد 50% باغ اكزومبل. فوالا اوتوماتيكمون راه تبدل. دونك هذا هو الشرح ديالنا ديال هذا الفيديو. اخر حاجه بغيت مثلا امبريمي، دونك ندير لامبريسيون ولا ندير انجستريو على شكل PDF. عندي كلشي عندي يعني ساه. دونك شنو ندير هنا امبريمي. فوالا هو كيبان لينا ها هو. شكل ندير لا امبريسيون ديريكتومون ولا نصيفطو يعني على شكل PDF. راه عندي انجستريسيون وغادي نجي يعني لتحت لعند الدوسي ديال البروجي ديالي ونكليكي هنا في التيب. كليكي تيب وندير PDF. فوالا انجستري. هنا كيقول لك واش كامل لا دات ديال البروجي ديالك يعني من الاول حتى الاخر، ولا انت اللي كتحدد لا دوغي اللي بغيتي يعني غير تبان تكون في PDF ديالك. انا مثلا ندير ليه على شكل PDF غير من هذه المرحله للمرحله. سي كلير. دونك ندير ليه اوكي. انا كامل سميتو. دونك كنتمنى راه كلشي واضح ان شاء الله. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي زوتي اخرين ان شاء الله، بحال مثلا لي ريسورس اكسيتيرا ان شاء الله. يعني بزاف يعني ديال لي زوتي اللي بقاو في MS بروجيكت. كنشكركم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.